السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نصاوب لكم كيكه ديال الكوكوط بالفلون، كتجي رائعه وهشيشه بزاف بزاف. اول حاجه غادي نحتاجو، عندنا 4 ديال البيضات، كاس ما عمرش ديال السكر، هنا عندي كاس، نص كاس ديال الزيت فايتو بواحد شويه، كاس ديال العنبه، عندي هنايا 2 فانيات و3 ديال الخمارات وجوج ساشيات ديال الكاكاو. الا ما كاينش ساشي كاين الكاكاو عادي ممكن نديرو 2 معالق كبار. عندي هنا معلقه صغيره ديال قهوه سريعه الذوبان، غادي نخلطها بشويه ديال الماء، بنص كاس ديال الماء. عندي هنايا 4 ديال الفرص، 250 غرام، وغادي نحتاج معلقه كبيره ديال الخل. بسم الله، غادي نبداو. غادي ندير البيض ما يكونش بارد، يكون بحراره المطبخ، ما يكونش بارد بزاف. غادي ندير قبيصه ديال الملحه، ندير 2 فانيلات، ونطرب هذا البيض مزيان. بعد ما طربت البيض غادي ندير كاس ديال السكر ونص كاس فيتو شويه ديال الزيت. عندي هنايا هي قهوه، معلقه القهوه سريعه الذوبان، درت فيها نص كاس ديال الماء، غادي نخويها حتى هي. وغادي نخلط هاد العناصر مزيان. ندير دابا كاكاو، ندير 2 ساشيات ديال الكاكاو، خلطت حتى يدخل داك الكاكاو مع البيض والزيت والسكر. عاد نبدا ندير التبيك. دابا غادي نبدا نضيف الدقيق بشويه بشويه. عندي هنا 4 ديال الدقيق، هاد الكيكه كتجي هشيشه ولذيذه بزاف، جربوها غادي تعجبكم. نعم، كملت ندير ثاني شويه ديال الدقيق. كمل الدقيق اللي باقي ليا. وغندير دابا ديال الخمارات، عاد نكمل هذا الدقيق، ندير 3 ديال الخمارات،
نخلط مزيان ونضرب فيها. بقى نضرب هكا باش يدخل ليها الهواء. غنكمل 4 ديال الدقائق ديالي كل وحده. يعني درت هنا 4 ديال الدقائق كامله. دابا غادي ندير معلقه ديال الخل، معلقه كبيره ديال الخل، وغادي نعاود نخلط مزيان حتى ينسجم الخل مع الخليط. ونعاود نضربها مزيان باش يدخل لها الهواء، حيت الهواء هو اللي تيخلي الكيك يتنفخ تيجي هشيش. دابا غناخد كوكوط نتاع بشويه الزيت والدقيق، وغادي ندير شويه ديال سنيده منها في القاع ديال الكوكوط بحال هكا، غير شويه غير في القاع، كيعطي واحد التقرميله للكيك زوينه. دابا غادي نخوي الكيك. نهز ديال الفوق باش كيجي منفوخ وداخل ليه الهواء. دابا ها هي خويت الكيك في الكوكوط، غادي نسد عليه الكوكوط، غادي نسدها مزيان. ما غاديش ندير الصفاره، غادي نخليها مده 40 حتى 45 دقيقه بلا صفاره، حتى نشوفوا هاد التقيبه بدا تيخرج منها واحد شويه ديال الماء كتصفر وتعطينا الريحه، عاد نطفيو عليها. انا كندير عندي هنا تنشعل البوطه، تندير البوطه مهيله بحال هكا، وكندير مقله ثقيله هي، وكنحط فوقها الكوكوط. هذه هي طريقتي اللي كنطيب بها الكيكه ديال الكوكوط باش كتجي رائعه ولذيذه وهشيشه وما كتحرقش ليا. غادي نخليها 40 دقيقه حتى 45 دقيقه تنشوف هاد وليصات الصفاره بدا تيخرج من دوك القطط الماء وكتصفر وتعطينا الريحه ديال الكيكه. ديك الساعه غادي نطفي. هيا بعد ما طابت الكيك خليته تقريبا 45 دقيقه بالضبط اللي خليته. هانتوما كيجي على هذا الشكل، هانتوما ها هو طيب صافي. دابا غادي نخليها حتى تبرد مزيان، عاد نحيدها من الكوكوط وغادي ندوزو نصاوبو الفلون. بالنسبه للفلون عندي هنايا ربع لتر ديال الحليب، عندي 2 معالق كبار ديال سنيده، وكندير ساشيه ديال فلون كراميل كيجي زوين مع هاد الكيكه. صافي غادي نحركو مزيان ونديروه يغلى فوق البوطه. غادي نخليه حتى يغلى مزيان عاد نطفي عليه البوطه. بعد ما غلا الفلون غادي نزيد فيه دانيت شوكولا اولا دانيت كراميل اللي بغيتو. انا كيعجبني شوكولا غادي نزيدو فيه.
غادي نحركها مزيان باش يذوب داك الطامون. نخليها تدفى شويه ونوجدوا الكيك. بعد ما بردات الكيكه ها هي كما كتشوفوا عندي هاد لو فيد ديك. يمكن ديروا اي حاجه تخويو بها الكيك بحال هكا، ديروا ستيلو اي حاجه من عندكم، ماشي بالضروري يكون هذا. وغادي ندير به تقيبات بحال هذا الشكل. غادي ندير تقيبات في الكيك كله هو. غادي ناخذ هذا الفلون وغادي نبدا نخوي في هذه التقيبات، ونخوي عليها كل هي نسقيها بحال هذا الشكل. تنعمر هاد التقيبات اللي درت. دابا بعد ما سقيتها كلها هي بداك الفلون غادي ندخلها تبرد مزيان وغادي نمونطي لا كريم باش غادي نزوقها. بعد ما بردات الكيكه خدي درت انا هنايا شويه ديال لا كريم فريش، ويمكن لكم ديروا كريم شونتيي. درت معاه شويه ديال القهوه سريعه الذوبان وشويه السكر وطلعته. دابا غادي نعمر به هاد التقيبات اللي درت. وها هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديال الكوكوط، كتجي على هذا الشكل. ذوقتها بشويه ديال لاكريم فريش في دوك التقيبات اللي درت، لاكريم فريش مع شويه ديال القهوه، وهنا فيرميسيل وشوكولا، وهنا في الجناب خويت عليها شويه ديال الكراميل. كتجي لذيذه بزاف. هذه طريقتي، ممكن نتوما تخليوها كيف هكا، كيف خرجتوها من الكوكوط تخليوها عاديه كيف ما بغيتو. ممكن تحلوها تاني من الوسط وتعمروها. يعني هاد الكيكه تنديروا بها اي طريقه بغينا، كتجي لذيذه بزاف. هانتوما راني قطعتها كتجي على هاد الشكل. هانتوما شيشه كتجي على هاد الشكل هكا، كتجي لذيذه بزاف. كنتمنى تعجبكم، وشكرا لكم وبصحه وراحه.